بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون، وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. هذه الآيات من آخر سورة الأعراف. أولا، بعد أن بين الله تبارك وتعالى الحال التي عليها الكفار وأنهم في العماة والجهل، بحيث أنهم عبدوا ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنهم شيئا، واتخذوهم أولياء لهم ويستنصرون بهم، والحال أن هذه الآلهة لا تنصر نفسها فضلا عن أن تنصر عابدها. وجه الله تبارك وتعالى رسوله صلوات الله والسلام عليه بعد أن وصف هؤلاء الكفار فقال: وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. قال جل وعلا: خذ العفو. خذ العفو منهم، خذ العفو من أخلاقهم، اللي هو دون ما يفعلونه دون إلزام وإكراه، أو خذ العفو لك فاعفو دائما. اجعل العفو هو حظك ونصيبك، فاعف عن كل من أساء إليك. وأمر بالمعروف، ما تعرفه القلوب الطيبة، المعروف أو ما عرفها الله تبارك وتعالى عباده به بما أنزله عليهم سبحانه وتعالى. وأعرض عن الجاهلين، أعرض عنهم، لا تسافههم، لا ترد عليهم، وقد جاء هذا كثيرا في القرآن. والآيات مكية، وكان هذا هو الحال التي أمر بها النبي والمسلمون، أن يكفوا أيديهم عن الكفار، وأن لا يردوا إساءتهم بأي إساءة، بل يتركوهم لصنيع الرب سبحانه وتعالى. هذا في طريق مصانعة شياطين الإنس هؤلاء، كيف تكون السيرة والخلق معهم. وثم شياطين الجن، قال تبارك وتعالى: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. هذا مع شياطين الجن، أي نزغ تشعر في قلبك من وسوسة الشيطان، فليس لك إلا اللجوء إلى الله تبارك وتعالى، فاستعذ بالله، اطلب اللجوء إليه سبحانه وتعالى، إنه سميع عليم. سميع بكل عباده سبحانه وتعالى، لا يغيب عن سمعه شيء من كلام عباده سبحانه وتعالى، عليم بهم سبحانه وتعالى. إذن الله معك، فعلى طول الجأ إليه فإنه يعيذك سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا مبينا أوضاع بني آدم مع الشياطين الجن. قال جل وعلا: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. إن الذين اتقوا، أهل التقوى، أهل مخافة الله تبارك وتعالى. إن الذين اتقوا، هذه علامة لأهل الإيمان، وذلك أن الإيمان تقوى. حقيقة الإيمان من آمن بالله تبارك وتعالى حقا اتقاه، خاف عقوبته سبحانه وتعالى، فعمل ما يجنبه هذه العقوبة من طاعة الرب تبارك وتعالى والإيمان به والانتهاء عما نهى الله تبارك وتعالى. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان. الطائف هو ما يعرض ويذهب. سمي هذا لأن الشيطان لا يرى
ووسوسته خفية، وكأنه طيف خيال يأتي ثم يذهب. طائف من الشيطان يعني أي نزغ من نزغاته، فكرة من أفكاره، إلقاء من إلقاءاته. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان طاف بهم الشيطان وألقى شيئا فيه تذكر. يعلمون هذا على طول من شدة يعني تقواهم ومن شدة إيمانهم ورفاء يعني شفافية إحساسهم. بمجرد ما يأتيهم هذا الشيء القليل، طائف القليل من الشيطان، على طول تذكروا، عرفوا أن هذا يعني ليس من الهدى ولا من المعروف ولا من الله تبارك وتعالى. فعند ذلك على طول تأتي الذكرى والتذكر. هنا استحضار عظمة الرب وكبريائه سبحانه وتعالى، واستحضار طريقه، واستحضار يعني نهاية الأمر والمطاف عنده. فعند ذلك يكون قال جل وعلا فإذا هم مبصرون. بمجرد ما تذكروا على طول، يعني هذا إحساس مرهف. يعني أهل الإيمان إحساسهم مرهف جدا، بحيث وصفحتهم بيضاء وشفافيتهم هائلة. فأي طائف من الشيطان هذه يكون غباشها سواده، أمر على خلاف الحق الذي هم عليه. فعند ذلك على طول يعلم أن هذا يعني صنيع الشيطان ووسوسته ونزغه. فعند ذلك يصيروا مستبصرين لهذا الأمر الذي يعني يداخلهم ويأتي إليه. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإذا الفجائية مبصرون، والمبصر يعني بصر وبصير، يعني كأنهم يرون هذا الأمر الذي ألقاه الشيطان كأنه أمر واضح يبصرونه تماما. فهم بصيرون بطريق الرب، يبصرون طريقهم دربهم، يعرفون الحق من الباطل. عند ذلك يتعرفوا على هذا الذي ألقاه الشيطان. ثم قال جل وعلا وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإخوانهم إخوان الشياطين. وإخوان غير الإخوان بالألف والنون، هذا للامتلاء والإشباع. فهم يعني الذين بلغت صحبتهم للشيطان صحبة الأخوة بكل معانيها. فقد يعني تمكن الشيطان منهم ومن قلوبهم، أشربوا حبه وطريقه، ويعني التزموه لزام الأخ لأخيه. وإخوانهم يمدونهم في الغي. الإمداد الإطالة، يعني يطيلونهم في الغواية، يعني يخرجونهم من غواية إلى أختها إلى أختها إلى أختها إلى أختها، ويستطيل معهم الأمر، فيسيرون مع الشيطان إلى أبعد مدى. والشيطان لا يقصر عنهم، ما يقول والله انتهى الأمر، يكفيهم ضلال هذا الذي هم فيه، لقد ضلوا بما فيه الكفاية. لا، فكلما ازدادوا معه ازداد بهم الشيطان يعني سحبا وجرا لهم في طريق الضلال. لا حول ولا قوة إلا بالله. نعوذ بالله ونضرع إليه، نعوذ بالله ونضرع إليه ونستعيذ به سبحانه وتعالى من شر الشيطان الرجيم. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون، لا ينتهون عند حد معهم بالضلال، وإنما يظلون يدفعونهم في الضلال دفع، ويأخذونهم من واد إلى واد آخر إلى واد آخر إلى واد آخر، وهكذا. وهذا لا يعلمه إلا حقيقة من يعلم الكفر والإيمان. من علم حقيقة الكفر وعلم حقيقة الضلال علم أن الضلال لا حد له، الضلال لا حد له. والشيطان يعني إذا أخذ أصحابه فإنه يضلهم ويضلهم ويأخذهم من ضلالة إلى ضلالة، ولا يقصر معهم في هذا الباب. نعوذ بالله. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. ومن ذلك ما قصه الله تبارك وتعالى من حال هؤلاء الكفار الذين بلغ بهم الضلال أن يتخذوا أصنام
يصنعونها بأيديهم ثم يلجؤون إليها في حال ضرهم، ثم هم الذين يحمون هذه الأصنام ويقفون يعني لها، ومع ذلك يعتقدون أنها تنصرهم وتنفعهم. أي نوع يعني من الضلال يكون مثل هذا؟ وكذلك من اتخذ يعني بشرا له رب يعبده، يطلب منه يعطيه صفة الرب جل وعلا، كمن يقول لله ولد، والله تبارك وتعالى يبين لهم وينزل لهم أن عيسى عبده وليس رسوله، وهم مع ذلك يصرون على هذا، وأنه وليس ابنه كما يدعون. عيسى عبد الله تبارك وتعالى، يقول لا وابنه إله من إله، خالق رازق يحيي ويميت، مقاليد الخلق هذه بيده. والإنجيل الذي بين أيديهم يستصرخهم ويقول لهم، يا عيسى يقول لهم أنا عبد الله، وأبي الذي في السماء هو الذي أرسلني إليكم، هو يملكني، هو فيخبرهم بأنه سبحانه وتعالى إله وربه ومولاه، وأنه يلجأ إليه، وهم يقولون هذا إله من إله يخلق ويرزق ويحيي ويميت، ويضعون أرواحهم وأموالهم وإمكانياتهم كلها في هذا الباطل الذي يعتقدونه. وهكذا كل أنواع الباطل إذا رآها يعني العبد عرفها، عرف أن الشيطان لا يقصر عند حد في إضلال أوليائه وإخوانه من البشر الذين يأخذهم في هذا الطريق، وإخوانهم يمدونهم في الغواية، طريق الغواية. والغواية هو أن يظن أن هناك خير في هذا الأمر، والحال أنه قد غوى وهوى به إلى يعني أمات سحيقة من الضلال، ثم لا يقصرون. ثم قال جل وعلا مبينا حال الكفار أنهم معاندون، قال جل وعلا وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. انظر، هذا نوع كذلك من سخافتهم ومن ضلال عقولهم. وإذا لم تأتهم بآية على أهوائهم، آية دلالة على صدق هذا النبي كما يقترحونه هم بأهوائهم. قالوا لولا اجتبيتها، ليش أنت ما تجيب الآية؟ لما لا تأتي أنت هذه الآية من عندك؟ وكأن هذا يعني النبي هو الذي يملك هذه الآيات، وهو الذي يأتي بها كما يشاء، وهو الذي يتصرف بها، ما دام أنه عندهم أنه رسول الله، يعني يقولون إن كنت رسول الله كما تدعي إذن خلاص، فهذا الملك ملك السماوات والأرض الذي أرسلك، أنت تملك كل شيء فتستطيع أن تتصرف يعني كما تشاء. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، لولا أنت يعني اخترت هذه الآية وأتيت بها من عندك أنت. قال جل وعلا قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. قل لهم أنا عبد الله، أنا رسوله عبده. قل إنما أنا، يعني هذا حالي بالحصر، إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، أنا رسوله عبده، ليس لي إلا أن أتبع ما يوحيه الله تبارك وتعالى إلي. قل إنما بالحصر أتبع ما يوحى إلي من ربي فقط، فلا أستطيع، الآيات ليست عندي، ما هي ملك يدي، مو لأني أنا رسول الله أستطيع أن أفعل ما أشاء، بل أنا أتبع هذا طريق ومنهج وصراط، أتبع الذي أمرت به من الله تبارك وتعالى. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. هذا بصائر من ربكم، هذا القرآن الذي أتيت به بصائر، جمع بصيرة، والبصيرة هي النور العظيم الذي يعني يظهر الحق، فيجعل الإنسان يبصره بالبصر ويبصره بالبصيرة اللي هي ضوء القلب ونوره. فهذا بصائر توضح الأمر أكمل توضيح، توضح يعني برهان عظيم جدا، بصائر آيات نور من الله تبارك وتعالى، توضح الهدى من الضلال، توضح الصلاة، تعرف بالرب تبارك وتعالى بطريقه، لا تترك في الحق لبسه. هذا بصائر وهو من ربكم، من إلهكم وخالقكم ومولاكم، مو من شيء بعيد عنكم، بل هو من ربكم الذي خلقكم، وبالتالي استجيبوا له، لأن هذا ربكم، أنتم مخلوقون له، أنتم خلقه، ورزقكم منه، وحياتكم بيده، وموتكم بيده، فكل شيء بيده. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
هداية، والهداية ضد الضلال، توضيح، ورحمة كذلك، وذلك أنه خطاب رحيم. خطاب الرب تبارك وتعالى يعني ما فقط هو يعني خطاب عزة واستعلاء وبيان، وهذا له الحق سبحانه وتعالى، لكن كذلك الله يخاطبكم ويدعوكم إليه ويبين لكم الطريق ويحذركم من مغبة التكذيب ويبين لكم فضل يعني الاستجابة بخطاب رحمة. بخطاب رحمة، هو الرب الرحيم سبحانه وتعالى، وإلا كان يمكن أن يخاطبكم الله تبارك وتعالى خطاب استعلاء فقط، افعلوا وإلا، وانتهى الأمر. لا، ولكن الرب تبارك وتعالى لم يجعل خطابه لعباده على هذا النحو: افعلوا هذا الذي أمركم به وإلا فانتظروا العقوبة والعذاب. لا، بل الله تبارك وتعالى جعل خطابه خطابا عظيما رفيقا يبين الحق ويدعو يعني عباده الضالين المجرمين، كقوله: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. فهذا خطاب الرب، خطاب رحمة. بهذا الخطاب الرحيم والتذكير يخاطب الله سبحانه وتعالى ملك السماوات والأرض، يخاطب عباده سبحانه وتعالى. لكن الكافر لا يستفيد بذلك، كل هذا لا يستفيد به الكافر. فلذلك الأمر هذا أصبح محصور فقط لقوم يؤمنون. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إن القوم الذين يؤمنون يصدقون، يعني إذا صدقوا بهذا الكلام فعند ذلك انفتحت بصيرتهم، أبصروا الحق، اهتدوا، يعني كان هذا الخطاب اللي هو خطاب الرحمة استفادوا به. أما الكافر لا، الكافر كل هذا لا يستفيد به شيئا، لا يبصر به الحق ولا يعرف به الطريق. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وهذا رد وبيان من الله تبارك وتعالى، رد على تعنت الكفار وقولهم للنبي: هات لنا آية، هات آية من عندك. وإذا لم تأتهم بآية أي كما اقترحوه قالوا أي الكفار: لولا اجتبيت، يا أخي أنت هاتها من عندك ديت. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ثم قال سبحانه وتعالى لما جاء الأمر هنا بذكر القرآن: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. القرآن العظيم خطاب الرب جل وعلا، خطاب الرب ينبغي عندما يقرأ أن ينصت له. وإذا قرئ القرآن، وجاء هنا قرئ القرآن بالبناء لما يسمى بفاعله من أي قارئ. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. اسمعوا لكلام الرب لأن هذا كلام الله، خطاب الله تبارك وتعالى للعباد. فإذا قرئ هذا القرآن، وهنا لم يقيد، الآية لم تقيد يعني في حال دون حال، وهذا يشمل كل الأحوال. فاسمعوا له وأنصتوا، فاستمعوا له وأنصتوا. استمعوا معنى اسمعوا، الألف والسين والتاء هنا لتأكيد المعنى، تأكيد معنى السمع وليس للطلب. فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. استمع له والإنصات إلقاء يعني إصاخة السمع له حتى يفهم وحتى يدرك هذا الكلام. لعلكم ترحمون بهذا، لعل الله تبارك وتعالى أن يرحمكم إذا استجبتم لكلامه. ومن رحمة الله تبارك وتعالى أن يوصل يعني هذا الكلام يعني إلى قلوبكم تفقهونه تؤمنون به تعملون بما فيه. ولا شك أن هذا النص عام، يجب الاستماع إلى كلام الله تبارك وتعالى إذا قرئ في كل الأحوال،
في الصلاة وخارج الصلاة. وطبعا هو في الصلاة أولى، لأن في الصلاة إنما يراد بقراءة القرآن في هذا الوقت يراد به الاستماع، فإن القراءة في الصلاة إنما تقرأ للذكر وليستمعها المستمعون، ليستفيد بها القارئ وليستفيد بها كذلك من يسمع ويصلي مع هذا القارئ. فلا يجوز التشويش ولا الانشغال على قارئ القرآن في الصلاة. وقد نهى النبي صلوات الله وسلم أن يقرأ أحد معه في صلاته، لأن هذا يخالف الأمر. قال لما قرأ مرة وكان في صلاة سرية، لكنه النبي أحيانا يعني كان يسمع الآية يقرأ سرا، ثم قرأ قارئ وراء في صلاة سرية فأخرج آية من الآيات وكانت نفس السورة التي يقرأ منها النبي، فدخلت قراءته مع قراءة النبي، فقال النبي يعني من منكم خلل شنيها، ونهى أن يقرأ الناس يعني بصوت خلف إمامهم يعني في السرية، فإذا قرأ لابد أن يقرأ في نفسه. أما في الجهرية فيجب الاستماع، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلكم تقرؤون خلف إمامكم، ثم قال النبي لا تفعلوا، ثم قال إلا أن يقرأ أحدكم بفاتحة الكتاب فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، فأمر أنه يقرأ سرا فقط بفاتحة الكتاب عندما يعني يصلي خلف إمامه، ولا يحل له أن يعني يكون القارئ يقرأ وهو يقرأ في شيء ثاني. والصحيح أن هذا يعني إلا أن يقرأ أحدكم بفاتحة الكتاب لا عند قراءة الإمام، لا ينبغي أن يكون هذا عند قراءة الإمام. فإذا قرأ الإمام كان يقرأ الفاتحة أو غير الفاتحة يجب الإنصات للإمام لقول الله عز وجل وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. يجب الإنصات إلى يعني قارئ القرآن وخاصة في الصلاة. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ثم قال جل وعلا واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. توجيه من الله تبارك وتعالى لرسوله، والخطاب للرسول هنا خطاب لكل المؤمنين. واذكر ربك في نفسك، اذكر ربك إلهك مولاك خالقك سبحانه وتعالى في نفسك، يعني دون أن تذكره يعني في ملأ بالذكر، يعني في نفسك تذكرا تضرعا تذللا، فإن العبد محل الذل والخضوع لإله ومولاه سبحانه وتعالى، والرب سبحانه وتعالى هو في مقام العز، لأن الله تبارك وتعالى هو الله الملك مالك كل شيء الذي بيده مقاليد كل شيء، والعبد هو المخلوق المحتاج الفقير الذليل الذي لا قيام به إلا بأمر مولاه سبحانه وتعالى. واذكر ربك في نفسك تضرعا تذللا لربك وخيفة، مخافة منه سبحانه وتعالى، فإنه الرب هو أهل لأن يخاف سبحانه وتعالى. ودون الجهر من القول بالغدو والآصال، ودون الجهر أقل من الجهر، هذا نوع ثاني من الذكر، وهو الذكر باللسان، ذكر في النفس وذكر كذلك باللسان بعد ذلك، دون الجهر من القول كقولك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تسمع بها يعني نفسك، ودون الجهر من القول بالغدو والآصال. الغدو هو وقت الغداء وهو الصبح، والآصال قيل إنه الوقت الذي بين الظهر والعصر، والصحيح الوقت الذي بين يعني العصر والمغرب، هذا وقت الأصيل، الآصال جمع أصيل. وهذا الوقت طبعا في الغدو قد فرض الله تبارك وتعالى صلاة عظيمة على المسلمين وهي صلاة الفجر، والآصال قد فرض الله تبارك وتعالى المسلمين صلاة عظيمة وهي صلاة العصر، وهي الصلاة الوسطى كما جاء في قول الله تبارك وتعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الصلاة الوسطى بمعنى أنها أوسط الليل والنهار هي صلاة العصر. قال حبسونا عن الصلاة في كما قال في الخندق يعني يدعو على المشركين حبسونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر،
ملأ الله قلوبهم وبيوتهم نارا. ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين، أي عن ذكره، لا تكن من الغافلين. هذا حال الكفار الذين يغفلون عن ذكر إلههم ومولاهم سبحانه وتعالى بما اشتغلوا به من هذه الحياة الدنيا وعاشوا بها، ولم يذكروا إلههم ومولاهم وربهم سبحانه وتعالى. والحال أن العبد يجب أن يذكر ربه وإلهه ومولاه الذي خلقه ورزقه وهو يقيمه، وهو الذي بيده كل مقومات حياته بيده هذا الإله سبحانه وتعالى، لولاه لما قام. فمن الواجب على العباد أن يذكروا ربهم وخالقهم وإلههم ومولاهم سبحانه وتعالى، ولا تكن من الغافلين عن ذكر الله سبحانه وتعالى. ثم بين الله تبارك وتعالى المثال الأكبر لذكر الله تبارك وتعالى، فقال إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. إن الذين عند ربك ملائكة الله تبارك وتعالى، والعندية عندية قرب ولا شك، فهم حملة العرش ومن حوله وساكن السماوات، والله تبارك وتعالى إنما هو الرب الإله سبحانه وتعالى فوق عرشه فوق 7 سماواته سبحانه وتعالى. والذين عند ربك ملائكته سبحانه وتعالى حملة عرشه ومن حولهم لا يستكبرون عن عبادته مع عظمتهم وقوتهم وشدتهم، شدة خلقهم وعظمة هذا الخلق. والنبي يقول صلوات الله وسلم: أذن لي أن أحدث عن ملك من حملة العرش، ملك من حملة العرش ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه، هذه المسافة تخفق الطير 500 عام. لو أن طير تسير بسرعة الطير السريعة فإنها تمكث 500 عام ما حتى تقطع هذه المسافة من شحمة أذنه إلى عاتقه، فكيف بطوله من أعلاه إلى أسفله؟ هذا أمر فوق التصور. فهؤلاء الملائكة ذو الخلق الشديد العظيم، وهم مع ذلك لا يستكبرون عن عبادة الرب تبارك وتعالى، لا يستكبرون لا يتكبرون، بل هم خاضعون ذليلون لمولاهم سبحانه وتعالى. فهم لا يستكبرون عن عبادته، يعبدونه بكل أنواع العبادة التي ارتضاها لهم وارتضاها منهم سبحانه وتعالى، ويسبحونه ينزهونه عن كل سوء وعن كل شر وعن كل نقص سبحانه وتعالى. فإن الله تبارك وتعالى لا نقص في أسمائه وصفاته بأي وجه من الوجوه، لا تأخذه سنة ولا نوم وليس بالظلام للعبيد، لا يعتبره نقص، هو الحي الذي لا يموت سبحانه وتعالى. فهم يسبحونه ينزهونه سبحانه وتعالى عن كل نقص وعيب، وله يسجدون. وله قدم هنا له، ما قال يسجدون له بل قال له يسجدون، وذلك ليبين أنهم يسجدون له لا لغيره، أن سجودهم له وحده سبحانه وتعالى. والسجود هو نهاية الذل، وذلك أن السجود إنما هو وضع أشرف ما في المخلوق في الأرض، وأشرف ما في المخلوق جبهته وجهه يضعها في الأرض في مقام قدميه للرب سبحانه وتعالى، وله يسجدون. فإذا كان هذا شأن ملائكة الرب تبارك وتعالى الأشداء العظام الأقوياء، الذي يملك ملك واحد أن يزيل الأرض بما عليها، نفخة منه تزيل السماوات والأرض، كما قال جل وعلا عن نافخ الصور: فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. فإذا كان هذا شأن ملائكته سبحانه وتعالى، فهذا توجيه للعباد البشر، وإن كانوا خلق أضعف وأقل قليل جدا وضعيف جدا، ولا مناسبة بينه وبين ذلك الخلق العظيم من خلق الملائكة. إذا كان الملائكة هذا شأنهم، فأنتم أيها العباد من البشر ينبغي أن يكون ذلوا لله تبارك وتعالى وتواضعوا عليه وسبحوا ربكم العظيم سبحانه وتعالى،
رب جبرائيل ورب ميكائيل ورب إسرافيل رب الملائكة والروح سبحانه وتعالى. هؤلاء الملائكة العظام الذين هم عند الله تبارك وتعالى لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. بهذا نكون انتهينا إلى نهاية هذه السورة العظيمة سورة الأعراف بحمد الله تبارك وتعالى ومنته. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما فيها من العلم والحكمة، وأن يرزقنا تلاوة هذا القرآن والعمل به، وأن يجعله نور صدورنا وقلوبنا وجلاء همومنا وأحزاننا، وأن يجعله حجة لنا لا علينا. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.